أخيراً خلصت من تجربة عملية زراعة الشعر في إليت هير. إليت هير ما قصروا من المطار، كان الاستقبال جدا رهيب. تجربة عملية كاملة جوة الأوبريشن كانت مرة سهلة، ما حسيت بأي ألم. شفت عدة أشخاص في السعودية، الشعر اللي في مقدمة الجبهة غير طبيعي أبدا. شفت إنه فعليا الأشخاص اللي سووا الزراعة هنا كانت نتيجتهم يعني بيرفكت. السلام عليكم، اسمي مؤمن طلال، صانع محتوى مصور فيديو من السعودية. طبعا إذا ممكن تعرفني، أنا شخص بصنع فيديوهات قصيرة بعلم فيها ال AI والذكاء الاصطناعي وتصوير الفيديو. وآخر 2.5 ممكن في خلال رحلتي في السوشيال ميديا بدأ يطلع معايا صلع. طبعا واحدة من الأشياء المزعجة صراحة بدأت ألاحظها بسبب إني دائما بظهر قدام الكاميرا، فالموضوع ما كان عاجبني. وبالنسبة لنا كرجال أتوقع الميك اب حقنا هو الشعر، فكانت تجربة جدا صعبة. حاولت في الفترة في 2.5 هذه إني أبحث عن مراكز متميزة عشان أسوي العملية هذه، وبما إني شخص في حياتي ما قد سويت أي عملية فكان شوية القرار صعب بالنسبة لي، لأني كنت دائما ببحث عن أفضل مركز عشان ما أبغى يعني أول عملية لي تكون تجربة حلوة. فبعد ما سألت واستفسرت وشفت النتائج حقت الأشخاص اللي سووا الزراعة، اخترت مركز إليت هير. بالنسبة لي كان يعني أكثر شيئين مهمة. أول حاجة تجربة العملية أنها تكون سهلة ومريحة وما فيها ألم. الشيء الثاني والأهم إنه يكون النتيجة حق زراعة الشعر طبيعية. شفت عدة أشخاص في السعودية يعني سووا زراعة سواء في تركيا أو في أماكن ثانية، لكن كان الشعر اللي في مقدمة الجبهة غير طبيعي أبدا. فهي هنا كانت الفكرة، أبغى أشوف مركز تجربة الشعر، تجربة الزراعة فيه سهلة بدون ألم والنتيجة فيه واقعية جدا. وبعد ما شفت مركز إليت هير شفت إنه فعليا الأشخاص اللي سووا الزراعة هنا كانت نتيجتهم يعني بيرفكت. طبعا أحب أشكر الدكتور عبد العزيز. أول ما جيت هنا طبعا كان الترتيب كله من السعودية، أنا جيت فورا من السعودية. إليت هير ما قصروا من المطار، كان الاستقبال جدا رهيب. طبعا نزلت في واحدة من أحسن الفنادق هنا في تركيا، شكرا لهم على هذا التنظيم الفنان. أول يوم جيت هنا استقبلوني وشرحوا لي كل تفاصيل العملية من A to Z. طبعا هذا الشيء سووه معايا من قبل أساسا لا أوصل تركيا، أعطوني الترتيبات كلها كيف حيكون من day 1 to day مثلا آخر يوم اللي هو حنتهي فيه وحرجع فيه للسعودية. وصلت هنا سويت الاختبارات الأولية، اختبارات الدم، اختبارات الكثافة حقت الشعر، عشان يتأكدوا إنه بإذن الله العملية تصير حسب المتوقع. وأعطوني أساساً كم بالضبط يزرعوا لي عدد بصيلات في المنطقة الأمامية. بعد ما انتهيت من الفحوصات الأولية توجهنا للدكتور عبد العزيز بلوي. الدكتور عبد العزيز سوالي رسمة خط الجبهة اللي بإذن الله أنها تكون طبيعية، وتأكد تماماً إنه تكون مقاربة 90% للشكل الطبيعي، ما نبغى أي شكل فيك. طبعا أصر جدا إنه ما ننزل بشكل يعني مبالغ فيه عشان ما تظهر إنها ما حقيقية، يبغى يرجع لي شكلي الحقيقي اللي أول كنت عليه. طبعا قبل 3 سنوات ما كان عندي الصلع هذا، كان شكلي أفضل من كذا بكثير. بعد ما خلصنا من عملية أو إجراء اللي هو رسم خط الجبهة، بدينا ننتقل للخطوات الثانية، التجهيزات للعملية، الفحوصات اللي قبل العملية عشان يتأكدوا إنه كل شيء تمام. دخلنا العملية، وهنا كانت صراحة الشيء اللي شوية موترني. زي ما قلت لكم أنا أول مرة في حياتي أسوي عملية، فقالوا لي في تقنية اسمها ديب سليب. فكرة التقنية هذه إنه يعطوني مخدر في الوريد، المخدر هذا راح يخليني أنام من فترة ربع ساعة إلى 20 دقيقة. الفكرة من هذا المخدر عشان ما أحس بألم التخدير الموضعي. صراحة كانت تجربة مرة سهلة، يعني اللي يسمي هذه عملية أحب أقول لك إنه ما هي عملية، هي أسهل من موضوع عملية تماماً. 20 دقيقة صحيت، خلاص خدروا لي الرأس بشكل موضعي، صرت واعي طول العملية، ما حسيت بأي ألم. يعني ممكن أكثر شيء حسيت فيه في حركة دغدغة على راسي، بس كانت يعني تجربة جدا سهلة. العملية تقريبا استغرقت من 5 إلى 6 ساعات ونص. زرعوني بالضبط 4200 بصيلة. في فكرة مرة رهيبة، وفي شيء صراحة هو اللي أنا كنت بشوفه، اللي هو في أشخاص كثير بيزرعوا شعر فجأة تحصل من الراس وفي مربع كامل فاضي. هذا الشيء اللي ما سووه إليت هير. لما كانوا بيشرحوا لي الستبس حقت العملية قالوا لي مؤمن أنا أخذ لك 1 2 3، الشعر الرابعة ناخذها من ورا، بعدين نمشي 1 2 3 والشعر الرابعة ناخذها. ليش هذا كله بيصير؟ عشان بعد ما ياخذ لك من المنطقة المانحة ما يكون المكان فاضي. أنت تبغى أكيد المنطقة اللي أنت فيها صلع تكون حقيقية، والمنطقة المانحة ما تبغاها تكون مشوهة. هذه هنا الفكرة. في مجموعة أشخاص كثير بيستبخسوا في فكرة العملية مقابل نتيجة جدا سيئة. فأنا بالنسبة لي شايف التجربة بيرفكت. إجراءاتي قبل لا أجي تركيا كانت ميسرة ومرتبة ومنظمة.
جيت تركيا التوجيهات كانت جدا ممتازة، حصلت على تجربة عملية كاملة جوة الأوبريشن كانت مرة سهلة، ما حسيت بأي ألم. بعد العملية بإذن الله متوقع نتائج ممتازة زي الأشخاص اللي شفت إنهم سووها. فبالنسبة لي كانت تجربة جدا متكاملة، متحمس كثير أشوف النتائج الأولية بعد 6 شهور بإذن الله. هي من بعد طبعا حسب كلام الدكتور عبد العزيز من الشهر الثالث للشهر السادس راح تبدأ تظهر النتائج الأولية، ومن الشهر السادس للشهر ال12 أبدأ أشوف النتائج الممتازة. فراح أوافيكم بالجديد إن شاء الله. شكرا إليت هير، تجربة متميزة بمعنى الكلمة. أخيرا خلصت من تجربة عملية زراعة الشعر في إليت هير، وهذا آخر يوم لي هنا معاهم. شكرا لهم، يعني ما أقدر أقول لكم قد إيش هذه العملية ترددت فيها مرة كثير لمدة 2.5 سنين. عمري في حياتي سويت أي عملية، ومترقب النتائج حقت ميك اب الرجال اللي هي زراعة الشعر. بإذن الله راح أبدأ أشوف النتائج بعد 3 شهور إلى 6 شهور، النتائج الأولية، ومن 6 شهور لسنة حبدأ أشوف النتائج كاملة. متحمس مرة كثير إني أشارك معكم تجربتي أكثر وأكثر لما تطلع النتائج، لكن بصفة عامة كانت أسهل شيء سويته في حياتي.